لكن بصوا، اللعيب لما يبقى عايز، واللعيب لما يكون عنده ايمان بامكانياته، واللعيب لما يقفل ودانه ويشتغل بس بيرجع تاني لمستواه. بل انا بقول ان الفتره دي افضل فتره وافضل مستوى لحسين الشحات من اول لما جه النادي الاهلي. تحول كبير جدا لحسين الشحات في ال3 شهور اللي فاتوا. وهي دي الكوره يا جماعه. اللعيب دايما وهو بيلعب مهما كان مستواه ومهما كان هو مين بيمر بمطبات، اصابه، راجع من اصابه، مدرب جديد لسه انا مش واخد على لعبه، لعيب تاني بينافسني، النادي جابه وبيشتغل وشغال بشكل كويس. اسهل حاجه ان اللعيب يستسلم للانتقادات وخلاص ويقول لك انا خلاص انا حظي وحش في لعيب تاني لا. حسين الشحات في رايي ادى درس لكل اللعيبه، ولازم اللعيبه اللي تعمل زي حسين الشحات دي كده لازم نقف لها احتراما ونقول لكل اللعيبه ده نموذج لازم كلكم تمشوا وراه. حسين الشحات عمل ايه؟ هل قعد يسمع فلان بينتقدني، الجمهور بيشتمني، الصفحات بتاعت الاهلي بتقول، صفحات الزمالك بتقول؟ لا، قفل ودانه واشتغل على نفسه ورد في الملعب. النهارده كل الناس اللي كانت بتنتقده كلها بتشيد بيه. انا تاني باكد ان الاهلي في الفتره الاخيره كانه تعاقد مع نجم جديد ولاعيب كبير، حسين الشحات. بالظبط كده، كان الاهلي جاب لعيب جديد، لان كلنا كنا بنقول ان حسين الشحات دفع فيه فلوس كتير، مش قادر يتحمل الضغوط بتاعه الرقم اللي جاب بيه، حاجات كتيره، رغم ان هو يعني ما كانش مستواه سيء جدا، ولكن مستواه كان متذبذب بشكل كبير جدا. النهارده كل ماتشات الاهلي اللي فاتت هتلاقوا ان حسين الشحات ليه بصمه في فوز الاهلي. ماتش بيراميدز نهائي الكاس، عامل جون حلو قوي وشايل الكوره من على خط الجون بتاعت مقاتل. هي دي نوعيه اللعيبه اللي لازم يلعبوا في الفرق الكبيره. هي دي نوعيه اللعيبه. عشان كده انا بقول ان الشخصيه مهمه جدا مع او مهمه جدا وانت بتقيم لعيب. حسين الشحات لعيب مقاتل، لان فعلا بجد انا كنت يعني قريت حاجات كتير جدا على السوشيال ميديا، ناس بتتهكم عليه وناس بتتهكم على جسمه وناس بتتهكم على مستواه وبتاع، اللي هو الخلطه الجديده بتاعت السوشيال ميديا اللي لعيبه كتيره جدا دلوقتي بتضيع في وسطها. في كده خلطه جديده كده على السوشيال ميديا، خلطه التخليص على اللعيبه. خلطه بقى مبنيه من ايه؟ مبنيه من شويه حقد، على شويه كره، على شويه حاجات كده كلها ملهاش اي علاقه بالكوره. ولكن لعيب الكوره النهارده اللي هيدي فرصه لاي حد ان هو يقتله ويقتل الكارير بتاعه، الناس هتنال منك، مفيش حد هيسمي عليك. ولازم انا بقول ان اللي حسين الشحات عمله درس لكل اللعيبه. النهارده وانت بتلعب وانت شغال مش كل الناس بتحبك، مش كل الناس وانت وحش هتقف جنبك وتدعمك عشان انت بتلعب في الاهلي. لا، في ناس هتحاول تدوس عليك وفي ناس هتحاول تخلص عليك، لان هي دي الدنيا للاسف دلوقتي. وفي بعض من الشباب على السوشيال ميديا ما اعرفش هم متخيلين جوه دماغهم ان من حقهم ان هم يقتلوا اي لعيب. فخلاص انت كلعيب او احنا كلنا خلينا واقعيين، مش هنعرف نغير الكلام ده، مش هنعرف نغيره، لان الولاد دول والشباب دول خلاص الديفايسز قدامهم بيكتبوا اي كلمه عايزين يقولوها، واي كلام. يعني لعيب يلعب ماتشين 3 وحش تلاقي الناس كاتبه ان لازم يمشي ويغور في داهيه وما يلبسش الفانيلا تاني، وقسوه كبيره جدا. لكن ده مش هنعرف نغيره، الشباب دول مش هنعرف نغيره. الدور الاساسي على مين؟ على اللعيبه يا جماعه. اللعيبه لازم تستغل الكلام ده ان هو يبقى البنزين بتاعهم، البنزين اللي بيخليهم ان هم يتمرنوا بشكل كويس، وان هم يموتوا نفسهم في الملعب، وان هم يركزوا. وهو دي هي دي الناس اللعيبه الجامده واللعيبه الرجاله. وفي نماذج تانية كتير، ولكن في نماذج لناس استسلمت، وفي نماذج لناس قتلت عشان ترجع تقف على رجليها. النموذج الاهم اللي احنا بنتكلم عليه دلوقتي هو حسين الشحات. مش ماتش النهارده بس، كل الماتشات اللي فاتوا راجعوا كده، حتى الماتشات اللي كان بيقعد يحتطي فيها وبينزل بيبقى مؤثر بشكل كبير جدا. والنهارده انا بقول لكم لو تسالوا كولر ما يقدرش يستغنى عن حسين الشحات، لانه فعلا لعيب راجل اثبت ان هو راجل.